بسم الله الرحمن الرحيم. معزز ناظرین سامعین کرام، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. Welcome to my channel online Quran teaching. معزز ناظرین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں تیسرا کلمہ انشاءاللہ سیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ سبحان الله والحمد لله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله. والله أكبر والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.